يوم التعب يقرأ ألف وعلي. تقديم بدأ مال المرحلة الأولى، تسجيل صباحي، تسجيل مسائي راح ينسد، وهم يكون يجون هسه يقدمون. وهاي الربابة ما راح نخلص من عندها لحد ما تقول هاي تقريبا نص شهر 11 أو أول 10 أيام من شهر 11، وقت الله يخلص لنا هالتقديم هذا ونرتاح من عنده. لا بغات والله هدية من 7 الصبح لحد الآن. يقول 1000 واحد اجوا. بعد إن شاء الله هاي الأيام الجاية راح يجوك بعد، وبعد راح تلحقهم مال الدور الثاني. ربابة ما تفض، هذه حفلة ليلية راح تصير، مو تقديم مال الجامعة، حفلة ليلية راح تصير. الله يساعدكم طلاب المرحلة الأولى.